كشفت مصادر مصرية وسودانية أن أجهزة أمنية سودانية تعد قائمة بعدد من المعارضين المصريين المتواجدين في السودان لتسليمها لمصر. وأوضحت المصادر أن القائمة الأولية تضم 14 اسما، منهم قيادات وسيطة في جماعة الإخوان المسلمين صادرة بحقهم أحكام قضائية في مصر في اتهامات متعلقة بأعمال عنف أعقبت فض اعتصامي أنصار الرئيس المصري الراحل محمد مرسي في رابعة العدوية ونهضة مصر في 14 من أغسطس آب 2013. وبحسب المصادر فإن أجهزة مصرية تعتزم تنفيذ عملية التسليم بشكل إعلامي على غرار ما حدث في صفقة تسلم الضابط المصري السابق هشام العشماوي من قوات خليفة حفتر في ليبيا. وأكدت المصادر أن القاهرة سلمت نائب رئيس المجلس العسكري الانتقالي قائد قوات الدعم السريع محمد حمدان ديغلو الشهير بحميتي قائمة مطولة بعدد من الأسماء الصادرة بحقهم أحكام من القضاء المصري على أن يتم البدء بقائمة أولية يتم الترويج لها إعلاميا. وأوضحت مصادر دبلوماسية سودانية في القاهرة أن مشاورات حميتي في القاهرة تضمنت مجموعة من الملفات، وقد جرى الاتفاق على أن يتم تصدير ملف المطلوبين إعلاميا للتغطية على باقي المواضيع، والتي كان من بينها أمور سودانية داخلية وفي مقدمتها عناوين متعلقة بالمشاورات بين المجلس العسكري وقوى المعارضة المدنية ترى القاهرة فيها تقاطعا مع مصالحها. واستطردت المصادر أنه بعد عودة حميتي من القاهرة نشبت خلافات حادة داخل لجان دراسة الاتفاق السياسي الخاصة بتسوية نقاط الخلاف العالقة، مضيفة فوجئ أعضاء تلك اللجان بموقف عسكري متشدد بشأن مفوضية الحدود وطريقة تشكيلها وتبعيتها، وظهر تمسك واضح بالتبعية الكاملة للمفوضية للجيش وعدم السماح للمدنيين بإبداء الرأي فيها. وبحسب المصادر فإن نقاط الخلاف الأخرى التي احتدمت بين المعارضة والعسكر أخيرا تمثلت في تبعية وتشكيل مفوضية الانتخابات، وكذلك تبعية قوات الدعم السريع التي يقودها حميتي، كما تضمنت نقاط الخلاف تبعية الأجهزة الأمنية بشكل عام. ففي الوقت الذي تمسكت فيه قوى المعارضة بضرورة خضاع تلك الأجهزة لرقابة مجتمعية ومدنية، أصر العسكريون على استقلال تلك الأجهزة على أن تكون الجهة المسؤولة عن متابعة أدائها ومراقبتها هي المؤسسة العسكرية. وأوضحت المصادر السودانية أن قوى المعارضة التي تتصدرها قوى إعلان الحرية والتغيير استطاعت أن تنتزع موافقة نهائية بشأن تشكيل المجلس التشريعي على أن يكون 67% من أعضائه من قوى الحرية والتغيير و33% للمجلس العسكري وفق النص الأصلي من الاتفاق. وكان مصدر سوداني في القاهرة قد أكد في وقت أن مصر وجدت نفسها مضطرة للتعامل مجددا مع حميتي بعد فشل المحاولة الانقلابية التي كان يقودها رئيس الأركان هاشم عبد المطلب وعدد من قيادات الجيش السوداني، والتي أعلن إحباطها أخيرا وكانت تدعمها كل من مصر والإمارات، فيما أفشلتها معلومات استخباراتية سعودية زودت بها الرياض حميتي قبلها بأيام. إلى ذلك أعلنت اللجنة التي شكلها المجلس العسكري الانتقالي للتحقيق بمقتل 6 من المتظاهرين في مدينة الأبيض بالسودان أنها تعرفت على أفراد من قوات الدعم السريع أطلقوا الرصاص الحي على المتظاهرين، ما أدى إلى سقوط ضحايا. وذكرت اللجنة في بيان لها مؤخرا أن قوة من 7 أفراد اعترضت مسيرة سلمية لطلاب المدارس الثانوية وحاولت تفريقها باستخدام العصي والهراوات، فبادلها الطلاب بقذفها بالحجارة، ما دفع بعض أفراد تلك القوى وبتصرف فردي لإطلاق أعيرة نارية تجاه المتظاهرين.
وأوضحت اللجنة أن 9 من أفراد الدعم السريع و3 من أفراد الجيش السوداني وفردا من الشرطة أصيبوا خلال الحادثة، إضافة إلى مصرع 5 من المدنيين قبل أن يلحق بهم أحد المصابين، مع جرح 20 آخرين لا يزالون يتلقون العلاج. وأكدت اللجنة أنه تم التحفظ على أفراد قوة الدعم السريع وعددهم 7 وتسليمهم للنيابة لاستكمال خطوات محاكمتهم، مبينة أنه سيتم التحقيق في قصور خطة التأمين الذي أدى إلى عدم السيطرة على هؤلاء الأفراد. وكان تجمع المهنيين السودانيين قد اتهم المجلس العسكري الانتقالي بالرغبة في تضييع الحقيقة بتشكيل لجنة للتحقيق في أحداث مدينة الأبيض التي شهدت سقوط 5 قتلى جلهم طلاب ثانوية وعشرات الجرحى. ودعا في مؤتمر صحفي للتجمع والي شمال كردفان المكلف اللواء الركن الصادق الطيب عبد الله إلى القبض على مرتكبي الجريمة والمجزرة، موضحا أنهم معروفون. واعتبر تجمع المهنيين أن المسؤولين متواطئون وهم يتحملون مسؤولية تقاعسهم عن أداء واجبهم بحماية الشعب السوداني، مشددا على سلمية الثورة وأي حراك وتظاهرات وفق الدستور والقوانين وشريعة حقوق الإنسان. وأوضح أن التظاهرات والمواكب سوف تتواصل في المرحلة الانتقالية، معلنا في الآن ذاته رفضه القتل المجاني للمتظاهرين وعلى الدولة إيجاد الوسائل لحماية المحتجين. وأعرب تجمع المهنيين عن أمله في أن تكون أحداث الأبيض درسا للمجلس العسكري لتقديم الجنات للمحاكمات، حثا الأجهزة الأمنية والمجلس العسكري على توفير حماية مواكب مليونية القصاص العادل. وكانت مجلة فورين بوليسي الأمريكية أكدت أن الولايات المتحدة تراجعت عن خطط لفرض عقوبات على قوات الأمن السودانية بسبب مذبحة فض اعتصام المحتجين السودانيين من أجل تمهيد الطريق للتوصل إلى تقاسم للسلطة بين القادة العسكريين والمدنيين. ونقلت المجلة عن مسؤولين أمريكيين حاليين وسابقين قولهم إن مجلس الأمن القومي الأمريكي عقد في منتصف يونيو حزيران سلسلة من الاجتماعات لمناقشة الرد الأمريكي على القمع العنيف الذي تعرض له النشطاء المطالبون بالديمقراطية من قبل قوات الأمن في السودان. وبحسب فورين بوليسي فإنه تم تكليف وزارتي الخارجية والخزانة بوضع استراتيجية للعقوبات على السودان تهدف جزئيا إلى معاقبة قوات الدعم السريع وقائدها الجنرال محمد حمدان ديغلو حميدتي، مشيرة إلى أنه تم تأجيل تلك الخطط حتى لا تتأثر محادثات السلام الهشة بين القادة المدنيين وقيادات المجلس العسكري الانتقالي في السودان. ووفقا للمجلة فإن المداولات الداخلية تظهر حساسية الموقف الدبلوماسي للولايات المتحدة، وهي تحاول رعاية انتقال السودان إلى الديمقراطية بعد 30 عاما من حكم البشير، مشيرة إلى أن المسؤولين والخبراء الأمريكيين يشعرون بالحيرة أمام الخيارات السياسية. وكان مساعد وزير الخارجية للشؤون الإفريقية تايبور ناجي قد عبر عن قلقه إزاء عدم استقرار السودان، مشيرا إلى أن هناك بعض السيناريوهات المحتملة التي ستكون سلبية للغاية. وأضاف: يمكن أن ينتهي بنا المطاف إلى نوع من الفوضى السائدة في ليبيا أو الصومال، وآخر ما تريد مصر هو وجود ليبيا أخرى على حدودها الجنوبية. وقال مسؤول أمريكي للمجلة إن المبعوث الخاص لوزارة الخارجية إلى السودان دونالد بوث أحد أبرز المدافعين عن وقف العقوبات يخشى أن يحرف مثل ذلك محادثات السلام عن مسارها، لافتة إلى أن المتحدث باسم وزارة الخارجية وصف تلك الادعاءات بالمضللة. وأضاف المسؤول: تواصل الحكومة الأمريكية مساعيها لدعم تشكيل حكومة بقيادة مدنية تتمتع بدعم واسع من الشعب السوداني، لكن الوضع في السودان لا يزال يتسم
بعدم الاستقرار وسرعة الحركة. وقد استخدمت الحكومة الأمريكية وستواصل استخدام أدواتها الدبلوماسية لتسهيل هذا الانتقال بطريقة سلمية ومنظمة، مشيرا إلى أن وزارة الخارجية الأمريكية لا تعلق على أي عقوبات قبل أن يتم إقرارها. وقال الدبلوماسي الأمريكي السابق والموظف في مجلس الأمن القومي كاميرون هودسون لفورين بوليسي: تبدو العقوبات في الوقت الراهن سابقة لأوانها نظرا لهشاشة الوضع السوداني إضافة إلى حساسية المفاوضات. وقال مسؤول أمريكي طلب عدم الكشف عن هويته: لا أعتقد أننا سنتوصل إلى اتفاق يمكن أن يقبل به المجلس العسكري الانتقالي حتى يدرك أنه ستكون هناك عواقب لعمليات القمع العنيف، وإلا فإننا سنحصل على نفس النتائج مرة أخرى إذا لعبنا مع نفس اللاعبين بنفس التكتيكات. وواجهت إدارة ترامب ضغوطا من الكونغرس لفرض عقوبات على المتورطين في قمع المحتجين السودانيين، حيث دعا النائب رئيس لجنة الشؤون الخارجية في مجلس النواب إليوت إنجل الشهر الماضي وزير الخارجية مايك بومبيو ووزير الخزانة ستيفن مونشن إلى معاقبة حميتي وقوات الدعم السريع على الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان من أجل إرسال رسالة قوية إلى الشعب السوداني.